L'équipe، السلام عليكم. جيتكم اليوم بوصفة الرفيس التونسي اللي هي وصفة سهلة وسهلة التحضير وما تديش منكم الوقت، يجي بنين ويجي ما شاء الله. هنا درت لكم تشكيلة تشوفوا voilà. وكي نقولوا الرفيس التونسي لازم يكون حاضر معاه اللبن. الا نروحوا لطريقة التحضير. في طاجين تاع فخار نجيبو دقيق تاعنا يكون احرش، هنايا نقليوه حتى يولي la couleur تاعو احمر voilà، ونكبوه كي تقلاو خالص نكبوه في قدره ونزيدو له ملعقة صغيرة ملح. وحنا نروحو l'étape الثاني، نجيبو الغرس تاعنا ونزيدو له كيلة غرس، نزيدو له كيلة زبدة ونحطوهم على النار حتى يولي طري ويذوب لنا الزبدة تاعنا. بعد ما طاب لنا نجيو نكبوهم على الدقيق تاعنا الاحرش voilà، نخلطو مليح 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 حتى يجانسو المقادير تاعنا وهما سخونين voilà. نعجنوهم مليح ومن بعد نجيبو نشكلوهم هنايا في les moules اللي عندكم ونحشيهم بحلوة الترك. وهنا فين جيت درتهم في les moules هذوم تاع الوردة voilà، وحطيتهم هكذا وزينتهم بالحلوة الترك voilà كيما راكم تشوفوا، وقدمتهم هكذا، قدمتهم مع اللبن فيني وقدمتهم هذا البلاطو. نقول لكم شيء طيبة وما تنساوش تجربوهم بما انه الربيع راهو على الابواب، وهذه هي شيء طيبة للجميع.